الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نحن وإياكم أيها الأحبة في الحلقة 12 من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وانتهينا من العهد المكي بدخول النبي صلى الله عليه وسلم مدينة يثرب، وسميت بمدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحينما دخل النبي صلى الله عليه وسلم وذكرنا أنه ذهب إلى موقع مسجده عليه الصلاة والسلام بناقته، ثم لما نزل منها أخذ ناقته من قبل أبي أيوب وبات عند أبي أيوب أياماً ليبني فيه حجراته صلى الله عليه وسلم. جلس صلى الله عليه وسلم أياماً، وابتدأ عليه الصلاة والسلام ببناية المسجد. وكانت تلك الأرض التي بنى فيها النبي صلى الله عليه وسلم المسجد فيها شيء من قبور المشركين وبعض الخرابة، فنقض القبور صلى الله عليه وسلم وأزاح ما بتلك الأرض. وقيل أنها كانت الأرض ليتيمين فاشتراهما النبي صلى الله عليه وسلم، وبنى صلى الله عليه وسلم المسجد. فمن الروايات أن كان طوله 100 ذراع من القبلة إلى آخر المسجد، ما يقارب من 100 ذراع. وكان بجوار المسجد حجراته صلى الله عليه وسلم. بنى المسجد من اللبن والطين، وسقفه من سعف النخل. وكان عليه الصلاة والسلام يعمل مع الصحابة ويحمل على ظهره التراب عليه الصلاة والسلام، فكان يحمس القوم أن يصنعوا مثل ما صنع ويبنوا معه مثل ما بنى عليه الصلاة والسلام. ثم بنى عليه الصلاة والسلام المسجد، وكان أرضه من التراب. وكان هذا المسجد عبارة عن مقر رئيسي للتخطيط والبناية ولبناية الدولة بأكملها. فلم يكن فقط أن تكون ذلك المسجد للصلاة، بل لكل شؤون الدولة، فيها البرلمان وفيها الاجتماع وفيها كل شيء يصنعه النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه لصناعة هذه الدولة. بدأ النبي عليه الصلاة والسلام يدخل، ولا بد أن نشرح لكم الواقع عند دخول النبي صلى الله عليه وسلم للمدينة. فكان أصناف الناس في ذلك الوقت 3: الصحابة الذين أسلموا من الأوس والخزرج، والمشركون الذين لم يسلموا، وكذلك اليهود. واليهود هم 3: بني قينقاع والذين كانوا حلفاء للخزرج، وبني قريظة وبني النضير وكانوا حلفاء للأوس. بنو النضير وبنو قريظة كانوا في ضواحي المدينة سكنهم، أما بنو قينقاع فكانوا في المدينة. وكما ذكرنا هؤلاء حلفاء للخزرج، وهؤلاء القبيلتين الأخريين حلفاء للأوس. حينما دخل الإسلام ودخل النبي صلى الله عليه وسلم كان هناك هيبة ورهبة كبيرة في قلوب اليهود، وكان اليهود ماسكين زمام كثيرا من الأمور، منها على أكبرها الحدادة وعلى أكبرها الاقتصاد. وكانوا يأكلون الربا قاتلهم الله، فيقرضون مشايخ العرب بأموال بها من الربا لكي يذلوهم ويرهنوا بها أراضيهم ومنازلهم. وكان اليهود حينما سمعوا عن الإسلام عرفوا أنه سوف يذهب هذا كله، فأصابهم الخوف والهلع بأن تنزع عنهم كثير ما يتمنونه في ذلك الوقت. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم تقول صفية: كان أبي يحيى بن أخطب مع صاحبه ياسر قادمون ورأوا النبي صلى الله عليه وسلم داخل المدينة، فقال ياسر لحي: أهو يعني أهو محمد النبي الذي هو موجودا عندنا في الكتب؟ قال: نعم. قال: وما سوف تفعل؟ قال: والله لأعادينه ما حييت. قاتلهم الله. ثم
يقول عبد الله بن سلام: لما سمع بمقدم النبي صلى الله عليه وسلم وكان حبرهم وعالمهم، فمباشرة توجه للنبي صلى الله عليه وسلم وبدأ يسأله بعض الأسئلة التي لا يعرفها إلا نبي. فلما تلا عليه تلك الأسئلة وأجابه النبي صلى الله عليه وسلم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. ثم قال: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، فادعهم ولا تخبرهم بإسلامي. فدخل عبد الله بن سلام المنزل ثم دعا اليهود وقال لهم: كيف فيكم عبد الله بن سلام؟ قالوا: سيدنا وابن سيدنا وخيرنا وابن خيرنا. قال: فكيف إذا أسلم؟ قال: عاذاه الله من ذلك. فخرج عبد الله بن سلام وقال: يا قوم، والله أنكم تعلمون أنه نبي، وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فإذا بالقوم يقولون: هذا سيئنا وابن سيئنا وأخبثنا وابن أخبثنا، قاتلهم الله. ثم ولوا. وهذه القصتين الموقفين يبين لنا الحقد الغليل العظيم في قلوب اليهود على المسلمين على مر التاريخ. من القضايا التي تصيبهم بأن النبي عليه الصلاة والسلام لم يبعث منهم وإنما بعث من العرب، ولذا عندهم من العنصرية العظيمة المقيتة السيئة إلى قيام الساعة. فهم لم يسلموا لأنه لم يبعث فيهم، وحاربوه لأنه من العرب، وردوا الحق وهم يعلمون أنه الحق، قاتلهم الله. بعد أن بنى النبي صلى الله عليه وسلم المسجد، وأول قضية بدأ فيها عليه الصلاة والسلام المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار، وبدأ يؤاخي بين المهاجر والأنصار في كل شيء. كان عبد الرحمن بن عوف التقى بأحد من الصحابة فقال له: إن لي زوجتين، اختر أحدهما وأطلقها وتنتهي عدتها فتتزوجها، ولي من المال كذا وكذا، خذ منه ما شئت. فقال عبد الرحمن بن عوف: بارك الله لك في مالك وأهلك، أين سوق المدينة؟ ثم ذهب عبد الرحمن بن عوف إلى سوق المدينة وبدأ يتجر، حتى ما إن أمسى المساء إلا ومعه سمن وعسل، وما إن بقي أياما إلا وفيه رائحة الأصفر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سأله قال: تزوجت؟ قال: نعم. قال: وما أعطيتها؟ قال: قطعة من ذهب. فكان من الروايات التي وردت عن عبد الرحمن بن عوف أنه كان يجمع الحبال التي كانت تفك من عقل الناقة والغنم فيجمعها في السوق، حتى كثرت وأصبح لا يوجد في السوق هذه يعني الرباط، فبدأوا يأخذون منه بدراهم حتى فتح الله عليه. ومعروف أن عبد الرحمن بن عوف كان من كبار التجار، وقافلته المشهورة التي دخل بها إلى المدينة بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم، إلا أنه رجل مبارك من العشر المبشرين بالجنة رضي الله عنه، وقصته في بذله وعطائه عظيمة. بعد ذلك أيها الأحبة، اتفق الأنصار مع المهاجرين بأن يناصفوهم النخيل، فقالوا المهاجرين: بارك الله في أموالكم، بل نعمل نحن بأيدينا والثمار بالنصف. فوافقوا. وهذه هي عزة المؤمن، أنه لا يريد أن يتفضل عليه هكذا، وإنما يريد أن يقدم شيئا بأن يأخذ طعامه بيده رضي الله عنهم. ثم بعد ذلك صنع النبي صلى الله عليه وسلم تحالف، لأن المجتمع متكون من الأوس والخزرج الذي كانوا يقتتلون سنوات طويلة، ومن المهاجرين ومن العبيد كبلال وغيره، فكانوا أصناف مختلفة. فيريد النبي صلى الله عليه وسلم أن يصنع بيئة موحدة، فصنع لهم تحالف صلى الله عليه وسلم. فأول قضية قال أنهم أمة واحدة، أهل المدينة أو أهل مكة الذي في الجزيرة أو جاي من خارج الجزيرة من أي مكان، نحن أمة واحدة يجمعنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ثم القضية الثانية أيها الأحبة، كل قبيلة تقوم بقافيتها، بمعنى لو أصابهم دم أو شيء كل قبيلة بقافيتها، وإذا احتوج لمسلم أن يقومون معه قاموا معه ولا يخذلونه.
ثم قالوا لو أن أحدهم، يعني من المواثيق أن لو أن أحدهم أضر بأحد يقوم له المسلمين ولو كان ابنا لهم، يعني لو كان ذلك مشركا أو كافرا أو يهوديا وكان أبوه مسلما، فهل حينما يعتدي هذا لا ينبغي أن نحاربه ونقف عنده ولا نسمح له؟ وبالعكس لو كان أبوه كافرا وابنه مسلما لا ينبغي أن يخذل. فلذا قالوا أن يجمع المجتمع كله على قيمة الإسلام والإيمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقتل مؤمنا بكافر، لا يجوز إذا قتل الكافر والذي قتله مؤمن لا يجوز قتله، وهذه لم تكن موجودة من قبل. قال ولا ينصر مؤمنا ولا ينصر كافرا على مؤمن، يعني لو أن كافرا من بني جلدتك وابن عمك وابن أخيك قام على مؤمن لا يجوز مناصرته، عليكم السلام ورحمة الله، لا يجوز مناصرته، وإنما ينصر المؤمن على الكافر ولو كان أبعد الناس، ولو كان الكافر ولا ينصر الكافر على المؤمن ولو كان أقرب الناس. هذه المعاهد، هذه المواثيق والعهود التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم لكي يزحزح كثيرا من نعرات القبلية الجاهلية التي كانت مغروسة في تلك القبائل. ثم بعد ذلك بدأ يبث فيهم الروح الجديدة العظيمة، روح المسلم والمجتمع المسلم. فيقول صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقول خيرا أو ليصمت، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ثم بدأ يقول صلى الله عليه وسلم المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. وبدأ صلى الله عليه وسلم يورد هذه الأحاديث والمواقف ويغرسها قولا وفعلا صلى الله عليه وسلم. لذا قالوا كان النبي صلى الله عليه وسلم من أكثر تأثيره عليه الصلاة والسلام في كل مجتمع دخل في مكة وفي المدينة قبل البعثة وبعد البعثة قدوته صلى الله عليه وسلم. كان ما يقول قولا إلا وقد تمثل به عليه الصلاة والسلام في كل حركاته وسكناته، في غضبه وفي حلمه، في سلمه وفي قتاله صلى الله عليه وسلم ما تغير. وهذا هو الذي صنع المجتمع. حينما يستصعب الإنسان حينما يسمع حديث أو موقف أو لحظة من اللحظات العظيمة ليقرب بها من الله فغالبا قد يكون هناك صعوبة، لكن حينما يرونه ساجدا مقاتلا شجاعا باذلا بكاء صادقا كانوا كذلك. فكان صلى الله عليه وسلم يؤثر عليهم بالقدوة عليه الصلاة والسلام. بعد أن بث هذه الروح أيها الأحبة ونحن نتسلسل في بناية المجتمع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذها واحدة تلو الأخرى حتى يبني شيئا على شيء، فلا يصلح أن يصنع شيئا قبل شيء، فلا يصلح أن يبني علاقته مع اليهود ما بنى من الداخل مع المسلمين. وهذه هي المرحلة الآن حينما انتهى من بنايته، ولم ينتهي انتهاء كاملا، ولكنه بدأ صلى الله عليه وسلم بدأ يبني المعاهدة مع اليهود، لأنهم لهم القوة ولهم المكانة ولهم السلطة في المدينة، وإن كانوا أخفياء حلفاء قريبين منهم، وإلا أنهم لهم كثير من زمام الأمور التي تؤثر في محيط المدينة. فعاهدهم النبي صلى الله عليه وسلم أن كل مسلم ويهودي يبقى على دينه، يعني لا يجبر لمسلم على اليهودية ولا اليهودية على الإسلام. ثم أمنهم على أموالهم فلا أحد يأخذ منها ولا أحد يحاربهم. ثم بين أنهم أمة واحدة في المدينة، لا يحق ليهودي يتحالف خارج المدينة على المدينة، ولا يحق لمسلم أن يتحالف بأحد خارج المدينة على اليهود. وهذا يعطي بناية عظيمة جدا للمجتمع، ما بينهم مناكفات أو صناعة جبهات تؤثر وتحدث القلاقل. كذلك من القضايا المهمة مع اليهود أنهم لا ينصرون قريش ولا يؤازرونهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أنه سوف يتواصلون معهم وسوف تأتي. بعد ذلك حينما بين النبي صلى الله عليه وسلم هذه المعاهدة قال من خالف الأمر
وخالف العهود فمرده إلى الله ورسوله، لا مرده إلى هذا التحالف ولا هذه الصحيفة ولا هذه المعاهدات، لا، مرده إلى الله ورسوله. وهذا أيها الأحبة يعطينا دلالة على أن القضية وإن كان فيها جزء من الطرف الآخر خارج الإسلام أن مرجعه إلى الإسلام، فأحكام الإسلام بيّنت حال المؤمن وحال الكافر. بعد هذه المعاهدات وهذا الاطمئنان وهذه المؤاخاة وبناية المسجد وغيره، بدأ تترتب الدولة وتصنع شيئا عظيما في موقعها في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بدأ قريش يتحركون قاتلهم الله، وبدأوا يرسلون على عبد الله بن أبي بقوله: لقد آويت صابئنا وأبناءنا، والله لئن لم تخرجهم من عندك لنأتينك بجيش نهلك فيه الحرث والنسل وأبناءكم ونستحيي نساءكم. فلما وصل الرسالة إلى أبي قاتله الله جمع قومه وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوشح السيف يريد القتال، فخرج له النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ما تريد تقتل بني عمك وإخوانك وأصحابك؟ إن الذين أسلموا من الأوس من أصحابه ومن الخزرج. فلما سمعوا الكلام من مع عبد الله بن أبي فروا رجعوا، ولكنه تلعثم هو وتردد، ولكن لم يستطع أن يفعل شيئا بذهاب من هم حوله فعاد. وكان هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تحرك من المشركين أو من المنافقين ما يتحرك مع عبد الله بن أبي، وهو كما سوف يأتي هو رأس الفتنة وهو رأس المنافقين، قتله الله. في تلك الأيام ذهب سعد بن معاذ إلى أمية بن خلف في مكة ليجيره وليدخل مكة، ثم دخل وأراد أن يطوف فالتقى بأبو جهل وقال: آويت صابئنا، والله إننا لا نأذن لك بأمر وأنت تأوي صاحبنا. قال: والله لئن فعلتم شيئا والله لتعرفون أن ممركم من المدينة وسوف تعلمون ما سوف نصنع. فتركه وطاف. فكانت هذه إرهاصات لإبعاد الناس من المكة، ولم تكن موجودة في قريش. ما كانوا يمنعونهم إلا أنهم يلبسون لباسهم ويدفعون شيئا، أما يمنعونهم ويصدون عن بيت الله ما كانوا يفعلون إلا بعد أن دخل الإسلام. بعد ذلك بدأ الإرسالات من قريش على المهاجرين بأنهم سوف يأتون يقاتلون، فأذن الله جل وعلا للمسلمين بالقتال، وهذا أول إذن من الله للنبي صلى الله عليه وسلم وصحابته بأنهم يقاتلون. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقريب. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. قال أهل العلم: هذا بداية الإذن بالقتال، وبداية الإذن بالقتال يعطي دلالة على قوة الدولة وعلى مكانتها واستعدادها للمواجهة، وكذلك التخفيف من التهديد الذي كان يجري من كفار قريش أنهم ضعفاء. فلما كانوا في مكة أيها الأحبة كانوا ضعفاء، هذا مع أخيه وهذا مع قبيلته وهذا عبد عند فلان وهذا كذا، فكانوا متشتتين ضعفاء. لما وصلوا إلى المدينة اجتمعوا وقويت شوكتهم وأصبحوا يدا واحدة وأصبحوا لهم الأمر والنهي. بل أن من الروايات أن عبد الله بن أبي بن سلول كان قبل مقدم النبي صلى الله عليه وسلم سوف يتوجونه ملكا عليهم، ملكا على يثرب. فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم انزاح الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتركوه. ولذا تنظرون إلى مواقفه ودوافعه في فعله عبد الله بن أبي بسبب أنه كأنه يشعر أن ملكه زال وأن مكانته ذهبت. وفي هذه المرحلة أيها الأحبة نقف، وسوف ننطلق بإذن الله في بداية المعارك والسرايا التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلها. فكان طريقته خارج المدينة أنه جعل هناك تحالف مع كل القبائل ما بين مكة والمدينة، ثم كان يرسل السرايا في هذه الطريقة، وسوف نتكلم عنها في اللقاء القادم كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يرسل تلك السرايا ليبث الشجاعة والمكانة، وأن هناك دولة ومكانة قادمة قوية وجديدة وعظيمة، فلا بد أن تهاب ولا بد أن يسمع لها ولا بد أن يكون لها مكانة. فكان هكذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، يبث القوة ويبث المكانة في الجزيرة العربية. وسوف ندخل بعد ذلك في السرايا، ثم
غزوة بدر الكبرى العظيمة التي أحدثت انقلابا كبيرا في قضايا كثيرة في المجتمع الكافر وفي المجتمع المسلم، فما خرج المنافقون قتلهم الله إلا من بعد غزوة بدر. أسأل المولى سبحانه جل في علاه أن يجعلنا وإياكم ممن يحشر مع النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يحشر مع النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم تجاوز عنا واغفر لنا وارحمنا، اللهم تجاوز عنا يا رب العالمين. اللهم اشرح صدورنا للإيمان، اللهم وفقنا لطاعتك يا رب العالمين. اللهم بغض إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب. اجعل حبك أحب إلينا من كل شيء، اللهم اجعل حبك أحب إلينا من كل شيء يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.